السلام عليكم زينات، كيفكم؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى تكونوا بخير في احسن حال. معكم خديجة من قناة شهيوات خديجة ام عمر. خرجت من parking، المهم الجو ما كاينش شي برد ما كاينش شي قايله، يعني الجو مدغمر، ولكن الريح مزيون، يعني الهواء مزيون. اصلا ملي كطيح الشتا كتبقى طلع شي نسيمة هيدا من الارض، زعما ديك النسيمه كتكون مزيونه تبارك الله. ايوا قلت يلا نعمل معكم واحد vlog. يا هذيك جبت العواول، كاين هنا واحد paquet العواول infantile مزيون، اصلا اول مرة كنشوف. خرجت غير نخلص، قالوا العواول يجيو معايا، جيتهم طلعت واحد العقبة، قلت زعما كنعمل التحدي مع راسي، يعني الا قدرت نطلع العقبة مزيان. طلعتها عييت وانما طلعتها، ولكن جبت هنا واحد ال parking مزيون، الحديقة مزيونه. شو على حديقة ديال فيها ديال الالعاب الواول، مولادي راهم كيلعبوا فيها، هذا ديال الرياضة وديال شحال ديال هذا الرياضة وصافي. اللي بغى يتريض فيها ديال infantile الواول، اللي بغى ياخذ الناس الصغارين اللي بغى يجي يتريض فيها، زعما صراحة مزيونين. هذا parking كبير، راه فاينه عاود شي مجموعة في ال campo كيلعبوا الكره، يعني الجو مزيون. واخا يعني طاحت الشتا وداكشي، الهوا ما بردش، يعني الجو ما بردش، ماشي الهوا. الناس كيخلفوا، كتحس بالنقاوه هنايا، بالنظافة، ما كاينش شي ديك التلوث ديال الطوموبيلات، المازوت، l'essence وديك الدخاخل اللي كيكونوا في الشوارع في ال carretera. ما كتحس بواحد الجو هادئ مهدن، يعني هادئ، وعاد الجو منعش. كما دورت يدي كاملة حديقة كاملة، هذا كامل parc، كامل parc، كامل parc هذا، يعني كاين شي مرة طوموبيلات هنا. ما شاء الله الجو رائع بزاف. مزيونات كتعاودوا مزيانين، وبغيت نشكر الناس اللي كيدعموني واللي كيشجعوني باش نزيد للقدام. كنشكركم بزاف احبائي، وبحال اللي كيقولوا يعني كاينه كيما كاينه المحبين، كاين حتى اللي ما كاي اللي يعني اللي ماشي محبين، يعني كاينه هيدا وهيدا، واحد فئة كتبغيك واحد فئة ما كتبغيك ما كتحملك، وانما ما نعرف. المهم انا ما عندي مشكل مع واحد، سواء اللي كيبغيني ولا ما كيبغينيش، يعني انا كنشكر الجميع. وحتى تبارك الله ما شاء الله الديزلايكات اللي كيعندهم، هذاك الديزلايكات يعني حتى هذاك داعم. انا في الاول ما كنتش عارفه بالحق، دابا بالعكس ملي بقاو كيعملوهم ما بقاوش كيهموني، لان كنحسهم حتى هذاك دعم، لان اذا ما كانوش كيدخلوا ما كانوش غيعملوا ديزلايكات، يعني هذاك دعم كيتحسب. وهادشي اللي كاين. ها جهة اخرى ديال ال parc، انا زيد خليت العواول العواول عندي كبار، العيل عنده 15 تقريبا، الاخر عنده 10، يعني ماشي صغارين. هنايا كاينه جهة اخرى، ها شوف على خضوره، شوفوا على خضوره، خضروا عويناتكم، بزاف، خضروا العوينات ديالكم. هادشي مزيون تبارك الله، الطبيعة. واخا زعما دخلنا على فصل الخريف، كاينه الاوراق كتبقى وكاين تساقط الاوراق الاشجار، ولكن باقي الدنيا خضراء، باقي الدنيا غزاله، بالخصوص ملي طاحت الشتا الله يرحمنا على قد النفاع. اي والله ملي كطيح الشتا الانسان كيترحم، الله يرحمنا الناس الفلاحة والناس. الشتا كتنقي، الشتا كتنقي من الميكروب ومن الفيروسات، من جميع الاوبئة صراحة. ملي كيكون فيروس طاير في الهواء، يعني الشتا هي اللي كتهبط. وهاد الناس الفلاحة مساكن كيتمناو الشتا يعني بفارغ الصبر، الله يرحمنا والله يعاونهم. وتحية خوتنا المغاربة فين ما كانوا، يعني خارج الوطن وداخل الوطن فين ما كانوا، تحية كبيرة ديالي ليهم، وتحية من طنجه، انا طنجاويه. تحية من المغرب كامل، يعني من طنجه نكويره. هو مع انني انا طنجاويه كنعطي تحية للناس طنجه، يعني المعارف، العائلة، الناس ديالي اللي كيعرفوني، الاصدقاء ديالنا اللي تما. ما نقولش الاسم وانما ما نقولش الاسماء، انا نقدر ننسى شي اسم. ولهذا تحية لكم كاملين احبائي، من العائلة ومن الاصدقاء ومن يعني الناس اللي في طنجه واللي كيعرفوني، وحتى الناس في تطوان. عندنا الناس في تطوان، يعني عندي العائلة الناس في تطوان، وعندي حتى الناس ديالي اخرين في تطوان. يعني تحية ديالي كبيرة لكم كاملين. والناس الخارج طبيعة الحال، عندي الناس، عندي حبابي واهلي طبيعة الحال. وهادشي اللي كاين. انا على غير كنوريكم الشجار والخضوره، كنقدم dédicace ديالي للناس ديالي اللي كيبغيوني، اللي كيشجعوني واللي كيدعموني. وهذا المنظر زعما خصكم تشكروني بزاف، اللي عجبو المنظر يقول لي OK، خلي لي تعليق مزيون. المهم انا على كل حال التعاليق السلبية ما عنديش في القناة ديالي، مرة من نهار اللي بديت القناة الحمد لله والشكر لله، عندي غير تعاليق مزيونه يعني صراحة. وكنتمنى حتى هذا الفيديو يجيب لي تعليقات مزيونين، تعاليق طيبة، بحال اللي كيقول لك الكلمة الخوت المسلم راها صداقه، كلمة طيبة راها صداقه، اللي قال شي كلمة طيبة راه عنده في ميزان الحسنات. الانسان حسن ما يغلطش خاه المسلم، وحسن ما يقولش شي هضره خاه المسلم، لان حنا مهما كنا مسلمين، مهما كنا خوت في الاسلام، والاسلام هو اللي موحدنا. يعني الاحسن الانسان اللي غيقول شي كلمة خايبة يقول شي كلمة مزيونه، واصلا الانسان ما كيقول شي كلمة مزيونه لواحد اخر، واخا كيكون معصب وطالع له الدم وما فيه ما يهدر، حتى ملي كيسمع ديك الكلمة الطيبة سبحان الله العظيم كيرجع له ال moral ديالو وكيتهدن وكيفرح. علاش؟ هي كلمة طيبة صدقه، بحال كتصدق عليها ديك الكلمة الطيبة، بحال كتصدق على شي واحد كيكون محتاج ديك الكلمة الطيبة. والله العظيم بزاف د المرات كيكون الانسان طالع له الدم ومعصب وما فيه ما يهدر، جامي كيسمع شي كلمة حلوة سبحان الله العظيم كيتكالما، كيتكالما وكيتهدن، فالاعصاب ديالو كيتهدنوا والله. ولهذا الانسان اللي غادي يقول شي كلمة خايبة في حق خاه المسلم يخمم ل10 د النوبات، ما غنقولش 2 د النوبات، يخمم 10 د النوبات غادي نطقها، عاد تيكون تيتاكد. جامي غادي يكون هو خمم 10 د النوبات غيكون متاكد خصو يقولها. بالحق ما كنظنش غيوصل المرة 10 هو كيخمم ديك الكلمة الخايبة يقولها وغادي يوصل زعما النتيجة غيقولها، ما كنظنش 100% غيتراجع. ولهذا 10 د النوبات الانسان يفكر في الكلمة الخايبة غادي يقولها، اما الكلمة الطيبة غير يقولها ما يفكرش، ما يفكر لا 2 مرات لا 3 مرات، واحد مرة يقولها جا، لان الكلمة الطيبة مهما كانت غتكون مزيانه. وهادشي اللي كاين احبائي، وهذه نصيحة والسلام من خوتنا المسلمين. وهادشي اللي كاين، والعداوة وقول فيا نقول فيك وضرب فيا نضرب فيك، والله ما صالح شي مرة. بالعكس سمع الهضرة فيك خايبة قول لهم شكرا جزاكم الله الف خير، كاين عندك الاجر اصلا. صافي اليوم هيدا وغدا هيدا وبعدو هيدا تا غينساوك. اما حنايا لا، حنا اذا سمعنا الهضرة فينا هي ودي كنردوها ب30، وهذا غلط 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 غلط. اذا سمعنا هضيره كنردوها ب30 80، وهيداك ما كنتشوش غيرنا، يعني باقي خصنا نزيدو صافي نجبرو ما نقولو. ولهذا. احسن من احسن من احسن من احسن من احسن من الاحسن. الانسان اذا سمع فيه شي حاجة يسيبها من مورا طهرو ويزيد لقدام، لان اذا شاف موراه ما غيوصلش. حق اذا شاف قدامه غيوصل وغيفوت داك الهضرة، جامي غيسيبها من مورا طهرو غيفوتها. كل ما خلت كل ما غيفوتها وغينساها، وهيدا غيكون ربح واحد جوج الحاجات، ربح راحته، شرا راحته، وفي نفس الوقت غادي يكون يعني ما ساءش واحد اخر وخلى هو يدي الاجر، وخلى واحد اخر هو يخفف عليه السيئة ديالو. هذا هو، وهذه النصيحة. اي والله بحال اللي كنعملو كاملين، يا ما كنسمعوا يا ما كنديوها في حد، ما كنجاوبوا على حد. الحمد لله. واصلا الحمد لله ما كينتقدني حد، ما كي يكون عندي حد يزبل فيا، ما الحمد لله والشكر لله. القناة ديالي نقية، كنزل الفيديو ديالي اللي قطعت عليه كنعملو والسلام. هما هادو هادي كيجلسوا عليها هنايا وكيبقاو يحرشوا، لاصقه في الارض كتبقى تدور كاملين هنايا. هنا هذا ال toboggan، ال toboggan جا عادي شوية، ماشي داك ال toboggan اللي كيكونوا في الارض. هذا 100% ال toboggan العود الكبارين ماشي الصغاري، لان صعيب شوية، جا بحال اللي عامل بحال حيه حاوده. هادو ماشي دلعو صغارين 100%، ماشي دلعو صغارين، يعني العول عندهم 15 16، لان هادو صعابين بزاف الالعاب فيهم. نشوفو هادو، حتى هادو بحال هادوك نيت رميله، باش الا طاحوا العواويله ولا طاحوا ما يتقصوش. هادو عاود العود كبار كيتعلقوا فيهم، كيعملوا بحال الخرس. الخسارة فاين كنت عملت لكم واحد الفيديو، انا كنت عملت ال live الخاصة هذه راهي دابا ما جيتش ديك الجهة، جيت الجهة الفوقية. وهذا ما كان احبائي، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال اعجابكم، ونتمنى نكون ساليتكم معايا وخضرت عويناتكم معايا، وكنتمنى النصيحة تعم على الجميع. وانا بيدي حالي بحالكم، انا ماشي معصومة من الغلط، يعني حنا كاملين ما معصومينش من الغلط، يعني اللي يقدر ينصح شي اي حاجة ولو جزء بسيط ينصح به وصافي. وهادشي اللي كاين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قويله نخليكم في القويله. يلا يلا الزيونات، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامة.